السلام عليكم خاوتي، على بالي بلي قلتو نسانا، نساونا بابا الزوالي بلال نساكم. والله ما نسيتكم، انا معكم jusqu'à la fin وما غبناش عن الساحه، ورانا هنايا على العام خاوتي. واللي قال لك اللي راهم مع الزواوله ويبيعوا بيت 500 مليون كما لما كان الذكور اسماوات، ماهمش معاكم خاوتي. رانا هنا معاكم toujours toujours تحت المية، اللي فوق المية ماهوش مع الزوالي خاوتي. مرحبا بكم خوتي، غدوه ان شاء الله يوم الخميس نكونوا في la date le 16 اكتوبر، ماناش غالطين normalement. غدوه le 16 اكتوبر يوم الخميس نسعكم كاع من 9 تاع الصباح ل 10 تاع الليل خاوتي. غدوه ان شاء الله كاين promotion شابه بزاف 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 بزاف. يلا نختصركم rapide، كاين الطوات، يلا افيو خاوتي، les prix برك، les prix برك، باش يجي قصير الفيديو باش ما نطولوش عليكم. كاين الطوات افيو شابه 110، هذه مبيوعه كليو quatre، هذه راهي تواسي كنا دايرين لها 120، 100 توينغو 185، هذه 70، هذه مبيوعه normalement. الطو الاخرى 70. كيو كيوات عندي 17 اورو، اللي يبغي المقي كاين المقي راهو حاضر. 140 مليون، ما فيهاش كاع الصبيغه هذه والو zéro، 140 مليون. عندي زين شابه بزاف جديدة W، صبيغه ما كاش بالبراد كلش مشي فيها، انا داير لها 95 مليون. عندها الطو شابه بزاف ما فيها صبيغه كيف كيف، فيها raccord واحد ولا زوج، انا داير لها 95. يلا هذه 70. الطو كحلة شابه بزاف انا داير لها 100، شابه بزاف نور قلع. ماروتي تاع 45 مليون، زوالي toujours حاضر، عندنا خمس حبات انا داير لهم غدوه ان شاء الله عندهم كاع 45 مليون، كاع 45 مليون غدوه، 45 مليون كاع 45 مليون. هذه باك 60 شابه بزاف. عندنا كليو 55 japonaise اللي تجي ديها intéressé. عندنا هذه شابه بزاف تاع في مولا، هذه دي 60، هذه 65، هذه plutôt سمعونا شابه بزاف ما كاش صبيغه فيها à froid. عندي les كليو كومبيس ما فيهمش صبيغه بزاف، هذه ما فيها صبيغه دير 135، 2009 فيها deux ailes arrière. عندي 2012 شابه بزاف كومبيس، هذه موتور باطا جدد، صبيغه فيها ال choc ما كاش، حال ال choc ما كاش. سومتها راهي دير 155، ها هي كاش 206 داير لها 105. Voilà voilà الطو باتي فيها او نقي فيها حبيبنا كلهم حاجة خالد يتهلاو فيكم. هذه راهي دير حوالي 90 ونحوكم شوية، ما فيها صبيغه فيها لال. Voilà كذا معكم عمي بولحيا، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Voilà كاينه هذه شابه بزاف ثاني كيف كيف 130 مليون خاوتي. وكاين سلعه باذن الله، كاين سلعه غدوه جديد، انا مازال ما استنيناهمش. غدوه ان شاء الله خاوتي كنسحقوكم هنا بقوة، غدوه ان شاء الله حضوركم يشرفنا. غدوه ان شاء الله من 9 الصباح ل 10 تاع اليوم الخميس 6 اكتوبر، غدوه ان شاء الله خاوتي نسحقوكم كاع هنايا. يلا en face l'agence، en face محطة ابو اسماعيل. غدوه ان شاء الله خاوتي متواجدين كاع، وتهلاو فيكم ومرحبا بكم واهلا وسهلا.